دونك هنايا ديما لا لوجيك شنو هي؟ ديما كيعطيوكم الدوسي الاول كيكون هو لا باز دوني، لان عليه غادي تبازاو باش تكريو لابليكاسيون من بعد. هادي كنهضر على البراتيك، بحيث كيجي اكزامان براتيك ديما كيبداو لكم بالدوسي الاول كيكون هو لا باز دوني باش غادي تكريها، باش من بعد غادي تبازا على هذيك لا باز دوني انت باش تحاول تعدل لابليكاسيون من بعد. دونك كيكونوا اون جينيرال كتكون لا بارتي ديال الويب وكتكون لا بارتي ديال الموبيل كيتبازاو غالبا كيتبازاو على هذيك لا باز دوني اللي ديجا كرييتي. مي في لو كا ديال التيوري دونك كيكون داكشي يقدر يكون مرتبط، بمعنى ديما لا بارتي الاولى كتجي كو سوسوا في التيوري ولا في لابراتيك كتجي ديال هذا الموديول هذا. دونك غير هو في لا تيوري يقدر يجي بحال هنايا الا لاحظتوا بحال لا دوزيام بارتي هنايا كانت جاتهم على داكشي ديال الملتي ميديا لي زانيماسيون مع الفوتوشوب والإليستراتور الى اخره. الاكزرسيس الثالث كان جا على لا بروغراماسيون ويب كوتي كليون. داك العام ما كانوش عطاوهم لي تريتمون باك اند في الويب، ما عطاوهمش، كانوا عطاوهم غير لي تريتمون فرونت اند. قالوا لهم يكريو واحد لانيماسيون بجافا سكريبت. ولا بارتي الرابعه جات على لا بروغراماسيون موبيل، عطاوهم واحد الانترفاس وقالوا لهم دي كيسيون كيفاش مثلا تعدل هاد الانترفاس في الموبيل. المهم دو توت فاسون هادشي مازال ما شفناهش، غادي نشوفوه من بعد. دابا غادي نتكونسونطراو حنايا غير على لا بروميير بارتي. دونك نحاولوا نقراو لينونسي. دونك كما كتشوف الدوسي واحد باز دوني هنا عليه 18 نقطة. دونك قالك لو بروجي et la réalisation d'une application web pour la demande d'aidants pour le financement des projets à usage social, économique, culturel إلى آخره. دونك دابا l'objectif ديال l'application قالك شنو هو؟ قالك هو تكري واحد لا سوليسيون ياك، c'est-à-dire une application web اللي غادي تجيري لك تجمع التبرعات باش تفينونسي دي بروجي. دونك هادو مثلا دي زاسوسياسيون بينيفول، جمعيات خيريه، دونك كيتكلفوا انهم يجمعوا تبرعات ياك، وهذيك التبرعات كيحاولوا يكريو دي بروجي. فهمنا؟ دونك هادوك لي بروجي كيكونوا اما كيندرجوا سيتادير هما دي بروجي سوسيو اولا دي بروجي ايكونوميك اولا كولتوريل الى اخره. صافي. دونك مثلا غادي يكريو واحد لاتولي مثلا اللي غادي يعلموا النساء انهم يخيطوا مثلا. دونك هذا سي ان بروجي او ميم طون سوسيال و ايكونوميك. دونك سوسيو ايكونوميك، منها دوك العيالات كيتعلموا شي حاجه داكور، وهذيك الحاجه اللي تعلموها يقدروا بار لا سويت يوظفوها في انها تدخل لهم حتى هما واحد المداخل. مثلا غادي نكري واحد البروجي اللي غادي نبدا نعلم فيه الدراري الصغار مثلا يرسموا مثلا، ولا نعلمهم الموسيقى الى اخره. دونك هذا سي ان بروجي اللي كيندرج في الكاتيجوري ديال شي حاجه اللي هي ثقافيه كولتوريل. صافي. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لابليكاسيون. دونك قال لك هذوك ليكيب اللي كانت متخصصه بالاناليز اي لا كونسيبسيون، سيتادير راهم تبازاو على واحد لو كاي دي شارج ياك. دونك هادوك قراو هذاك الكاي شارج اوتوماتيكمون ترجموه لواحد لو موديل كونسيبتويال دو دوني مفهوم. وهذاك لو موديل كونسيبتويال دو دوني من بعد ما ترانسفورماوه، من بعد ما طبقوا هذوك لي ريغل اللي ديجا شفنا اللي كندوزو بهم من الام سي ديال الام ال دي، خرجوا بهاد لا باز دوني ولا بهاد لو موديل لوجيك. صافي. دونك شنو هما لي طاب اللي جبروا واحد لا طاب جروب. دونك وقالوا شاك جروب عنده واحد ليد ديال الجروب، واحد لا دات فوقاش تكري هذاك الجروب.
دونك جبروا واحد لا طابل بيرسون اللي عنده سي ان، عنده لو نو، عنده البرينون، عنده التليفون، عنده الايميل، عنده لادريس، لا فيل، لا دات دو نيسونس، ليدي د الجروب، و اي ريسبونسابل. دونك هاد اي ريسبونسابل واحد لو شون اللي كيقول لك هاد لا بيرسون واش هي ريسبونسابل على الجروب ولا لا. دونك بمعنى يقدر له يكون لو تيب هذا مثلا زيرو واحد او لا بوليان ترو ولا فولس. بمعنى الا كانت واحد لا بيرسون سجلتيها وفي هاد لاكاز اي ريسبونسابل عطيتيها واحد، شنو المعنى د هذا؟ بان هاد لا بيرسون هادي سي اون بيرسون ريسبونسابل على هاد الجروب هذا. دونك كاينه لا تخوازيام طابل اللي جبروا واحد لا طابل مسميه تيب بروجي. دونك شاك تيب بروجي عنده واحد ليدي ديال التيب وعنده لا ديسكريبسيون ديال التيب. مثلا هذاك تيب بروجي واش سوسيال، واش ايكونوميك، واش كولتوريل. دونك هنا غادي يبقاو تستوكاو لي تيب ديال لي بروجي اللي خدامين عليهم. صافي. كاينه لا طابل بروجي. دونك لا طابل بروجي عندها ليدي ديال البروجي، لو تيتر، لو تيب ديالو، لا ديسكريبسيون ديالو. دونك نورمالمون هذا غير معاود، هاد التيب هنايا غير معاود، هاد لو شون تيب راه غير معاود، ما خصوش يكون نورمالمون هذا، لان اصلا انت عندك ليدي ديال التيب، ليدي ديال التيب هنايا في لا طابل بروجي، وهاد ليدي تيب غادي يكون جاي من لا طابل بروجي تيب بروجي. صافي. دونك عندي لا ديسكريبسيون، المونطون ديال الفينونسمون. صافي. بمعنى المبلغ اللي خصو هذاك البروجي باش يترياليزا، شنو هو المونطون اللي خصو. صافي. مثلا غادي ندير اتولي مثلا ديال الراس بالمونطون، خصني مثلا المونطون ديال الفينونسمون خصني واحد 20,000 درهم مثلا. دونك لا دات ديال الديبي ديال الفينونسمون فوقاش غادي يبدا ان الناس عندهم الحق انهم يعطيوني نجمع سيتادير التبرعات ديالهم. لا دات ديال لافان ديال الفينونسمون فوقاش خصني نوقف. ليدي ديال التيب راه جاي من لا طابل تيب بروجي كلي اترونجي هنايا، وليدي ديال الجروب جاي من لا طابل جروب. صافي. دونك وكاينه لا طابل دون هي داك التبرع. دونك شاك تبرع ولا شاك دون شنو عنده واحد ليدي ايدونتيفيون، المونطون القدر اللي تبرع به، الدوناتور شكون اللي تبرع به. صافي. ولا فيل ديالاش ديال الدوناتور منين المدينه ديالو، وليدي ديال البروجي لينا بيان سور شاك مونطون غادي يمشي لواحد البروجي معين. صافي. دونك فهمنا الايميل ديالك. دونك دابا لا بروميير كيسيون اللي غادي نقول لكم انا دونك هي ما كايناش هنايا، هما كانوا ديريكتومون عطاوهم دخلوا في اس كيو ال، سيتادير من لا بروميير كيسيون بداو في لي روكيت اس كيو ال، بمعنى ما كانتش جات لا بارتي ديال موريس. دونك انا لا بروميير كيسيون اللي غادي نقول لكم هي انطلاقا من هذا الايميل دي هذا، ياك خصكم تعطيوني نتوما الام سي دي ياك اللي طبقت عليه هذوك لي ريغل باش خرجت في هذا لو موديل لوجيك. دونك هادي هي لا كيسيون، بمعنى بحال الا غادي تحاولوا تابليكيو هذوك لي ريغل تابليكيوهم بلانفيرس. تفهمنا؟ دونك هنا القاعده شنو قلنا القاعده باش نشوفوا لك لي فوالا. شنو محمد؟ نشوفوا لك لي اترونجير. نبداو بعدا بليطاب اللي فيهم كلي اترونجير. نشوفوا جايين. داكور. ونشوفوا منين جايين. واخا. دونك اول حاجه غادي نبدا باش لا طابل الاولى جروب. دونك جروب ما فيها حتى كلي اترونجير هنا ياك، مي غادي نقبط هنايا وغادي ننزل واحد لا طابل جروب غادي نسميوها ماشي طابل مي اون اونتيتي. صافي. دونك غادي نمشي لهنا، ها لونتيتي الاولى هي قلنا شنو
خلينا نخدم باناليز اس اي. نجي لهنا دونك لونتيتي اللي كانت عندي اول اونتيتي عندي هنايا هي لونتيتي قلنا جروب صافي. دونك جروب عنده لي ديت الجروب ولا دات ديال لا كرياسيون. دونك غادي نجي لهنا نكتب جروب. دونك عنده لي دي ديال الجروب مثلا نعتبروه انت ولا دات ديال لا كرياسيون. دونك لا دات ديال لا كرياسيون مثلا نعتبروها دو تيب دات. دونك دات ولا دات صحيح صافي. دونك نرجعو الموديل لوجيك. دونك عندي بيرسون. دونك لاحظوا معايا بيرسون شنو عندها ايدونتيفيون اللي هو السيان ياك، وعندها واحد الكلي اترونجير اللي هو ايديد الجروب. دونك هنا غادي نفهم بان هاد لا طابل هادي راه فيها كلي اترونجير واحد. دونك بحيث كيكون عندي كلي اترونجير واحد شنو كيكون عندي لا في طابل الانسي. دونك هذيك لا الجهه طابل كانت صغيره، صغيرة وجروب كانت كبيرة. فوار اللي جاي منها هو الكبير واللي راه فيها هو الصغير. دونك هنا عندي بيرسون. دونك غادي نجي لهنا ونكري واحد لونتيتي هي دونك عنده السيان مثلا فارشار ونعطيولو اون تاي. المهم هادوك لي زانفورماسيون الاخرين بلاش صافي. دونك السيان الى اخره. دونك هنا غادي نفهم قلنا بان ما بين جروب و بيرسون كانت واحد لاسوسياسيون اللي الجهه ديال الجروب هي الكبيره والجهه ديال البيرسون هي الصغيره. باش ديك الساعه بحيث ابليكيت الباساج من الام سي دي للام ال دي اللي ديت الجروب غادي نولي نجبرو ولا كلا اترونجير في لا طابل بي بيرسون. دونك غادي نجي لهنا صافي. غادي نكري واحد لاسوسياسيون واحد العلاقه نسميوها مثلا مومبر. صافي. دونك واحد لا بيرسون غادي نقول كينتمي الى مومبر في واحد الجروب. دونك واحد والجهه الاخرى غادي نقول بان واحد الجروب يقدر يجمع بزاف ديال لي مومبر بمعنى واحد صافي. دونك حتى لنا شنو عملنا. دونك شدينا هذاك الام ال دي ياك، وبدينا كنشوفوا لي طاب اللي فيهم كلا اترونجير واحد. دونك جبرنا بيرسون ياك. دونك بيرسون جبرنا فيها لي دي الجروب. دونك اوتوماتيكمون غادي يكون جاي من لا طابل جروب. دونك الجهه الكبيره هي جروب والجهه الصغيره هي بيرسون. ندوزو للتيب ديال البروجي. التيب ديال البروجي هذا كما كتلاحظوا اون طابل ما فيهاش كاع الكلي اترونجير. دونك اوتوماتيكمون كانت واحد لونتيتي. دونك نرجع لهنا نسميوها شنو تيتر ولا تيب ياك بروجي. دونك عنده مثلا لي دي تيب نعتبره انت مثلا ديسكريبسيون تيب مثلا.
هذا نعتبره مثلا فاشر وننطق مثلا ولا تكست. نقدروا نعملو تكست. ونشوفو بروجي. لاحظوا معايا مزيان بروجي فيه جوج د لكلي اترونجير. دونك بحيث كيكونوا جوج د لكلي اترونجير كاين عندي واحد الحالة إلا كانوا بجوج بهم كلي بريمير دونك اوتوماتيكمون شنو كان عندي ديك الساعات كانت عندي واحد لا غولاسيون فوالا اسوسياسيون كانوا بجوج بهم كبارين. واش فهمتوا؟ ولكن في هذه الحالة هذه ما عنديش بجوج بهم كلي بريمير. واش مفهوم؟ بمعنى كل واحد جاي من قد. واش تفهمنا؟ دونك بحيث كتكون اون طابل فيها جوج ديال لي كلي اترونجير ولا ثلاثة. دونك هنا عندك جوج د الحالات إلا كانوا بثلاثة بهم ولا بجوج بهم كيكونوا لي كلي كلي بريمير. عارف هذيك الطابل الجديدة تكريات كانت في القبل كانت اون اسوسياسيون كانوا لي كارديناليتي كبارين صافي. ميم بارفوا شوف بارفوا يقدروا يكونوا جوج بهم كلي اترونجير ولكن ماشي كلي بريمير وكانت اون اسوسياسيون. تما غادي تشوف غير المعنى انت واش دابا بروجي تقدر تكون اسوسياسيون اللي جا مع تيب مع جروب ما يمكنش. ليش تقول تيب مع جروب بيناتهم بروجي واحد واحد واش فهمنا؟ وفي هذه الحالة راه إدي التيب جاي من جاي من التيب وإدي الجروب جاي من جاي من جروب. بمعنى بروجي راه عندها علاقة معايا مع تيب ديال البروجي وعندها علاقة معايا مع جروب باش هادو بجوج بهم كبارين غادي يهودو عندها اللي هي صغير. دونك بمعنى بروجي شنو كانت عندي حتى هي اونتيتي. ها هي إدي بروجي نعملو انت مثلا نزيدو شي شنفر تيتر. هذا نعملو تكست مثلا دونك نزيدو دون. بعدا نكملو على بروجي. قلنا عندو ليدي تيب جاي من جاي من تيب عندو إدي جروب جاي من جروب. دونك اوتوماتيكمون بروجي هو الجهة الصغيرة وجروب الجهة الكبيرة في واحد العلاقة وتيب بروجي حتى هو الجهة الكبيرة في واحد العلاقة. دونك بمعنى أن بروجي عندو علاقة مع جروب صافي عندو علاقة مع تيب ديال البروجي. دونك هنا هنايا صافي. دونك قلنا جروب هو الجهة الكبيرة بمعنى واحد الجروب يقدر يجيري بزاف ديال لي بروجي. واحد البروجي غادي يجيريه جروب واحد. دونك من هاد الجهة قلنا شنو غادي يكون عندي دونك واحد ياك. من هاد الجهة غادي يكون عندي واحد صافي. دونك نشوفو الجهة الأخرى عاوتاني عندي تيب بروجي يقدروا يكونوا فيه بزاف ديال لي بروجي. دونك واحد ولا زيرو واحد البروجي كينتمي بيان سور لواحد تيب. دونك هنا غادي يكون عندي واحد صافي. شنو بقى
شنو بقات لا طابل اللي بقات شنو هي لي دون. لا طابل دون. دونك كيما كتلاحظوا دون عندها علاقه مع مع بروجي، لحقاش هنايا عندي واحد الكلي اترونجير اللي هو جاي منين من لا طابل بروجي. دونك بروجي هو الجهه الكبيره ودون هو الجهه الصغيره. دونك نزيدو هنايا لا طابل ولا لونتيتي دون ها هي اللي دي نعتبروه مثلا إد. دوناتور دونك هنايا مثلا نعتبروه فارشر اللي تكست. صافي. دونك قلنا الدون هذا عنده علاقة مع مع بروجي ياك. دونك غادي نزيد هاد لاسوسياسيون هنايا. كاين نسميوها مثلا فينونس. صافي. دونك واحد الدون يقدر يفينونسي شحال؟ يقدر يفينونسي بروجي واحد. اللي ما نقدرش نقول هاد لو دون هذا تقسموه على جوج ديال البروجيات. هنا بما غادي يكون عندي هنايا واحد صافي. واحد البروجي يقدر نجمع بزاف ديال التبرعات مع واحد البروجي بما هنايا زيرو. دونك هذا هو الا بغيت تقول هذا هو لو موديل كونسيبتويال دو دون اللي عطاني داك الايميل دي. صافي. دونك هذا غادي نحاول نسجلوه. دونك ننزلوه هنايا ام سي دي. ودابا باش نتاكد بان هذاك الام سي دي ديالي صحيح ولا غلط غادي نحاول نفيريفيه باش نترانسفورميه. داكور. دونك هاني عملت فيريفيكاسيون بوي كونستركسيون. نقدر نشوف دابا الايميل دي. دونك الا عطاني داك الايميل ديال اللي عطاوني هما غادي نعرف راسي صحيح، راه لا كيسيون صحيح. ما انت شوف معايا مزيان. دونك جروب يدي جروب مع دات الكرياسيون هاهو. صافي. من بعد شنو عندي؟ بيرسون غادي نجبر تزاد فيها اليد ديال الجروب ياك. راه بيرسون هاهي لاحظتو اليد ديال الجروب اللي غادي تكون جايه منين؟ من جروب. صافي. زيد شنو اخر عاود؟ التيب ديال البروجي غادي نجبرو ما فيهش داك لي اترونجير. هو التيب ديال البروجي ما فيهش كلي اترونجير. زيد شنو عندي اخر؟ عندي بروجي غادي نجبر فيه شحال من كلي اترونجير؟ جوج، واحد اي دي تيب واحد اي دي جروب. ها هو اي دي تيب وهو اي دي جروب. فهمنا؟ زيد شنو غادي يبقى؟ غادي يبقى الدو غادي نجبر فيه كلي اترونجير واحد اللي هو اي دي بروجي. هانتو شفتوه؟ صافي. دابا حتى نتوما غادي تحاولوا ديروا نفس العمليه اللي درت انا ياك. غير نتوما غادي تعطيو لي الشون كاملين. سمعتوني ياك؟ لي الشون كاملين باش تكريو لا باز دوني.
هاد لي روكيت هادو اللي غادي نحاولوا نصحوا نتوما غادي تحاولوا تابليكيوهم تما براتيكمون. واش فهمتوني؟ دابا نتوما غادي ديروا نفس العمليه اللي درت انا. غادي تنطلقوا من هاد الام سي دي هذا، غير هنايا هادوك لي كولوم كاملين ديكلاريهم هنا باش بحال تمشيو لاي الاس كيو ال غادي يعطيكم الكود باش تكريو لا باز دو دوني. نتوما عملوا غير شنو كونيكسيون، عطيو هنايا شنو قلنا، شنو كنعطيو هنايا لوكال هوست سلاش لو نون ديال من ديال لا باز دوني. غادي تكون كريتي لا باز دوني ديالك. اللوغين قلنا شنو هو روت، والباسورد شينفيت. كتكونيكتا وكتعمل اكزيكوتي ديك الساعه صافي. دونك هادي هي لا بروميير كيسيون راني نزلتها، راني سجلت داك الام سي دي في داك ليماج. دونك الام سي دي هو هذا. وني هادشي بيان سور نتوما غادي تكونوا دابا بويسكو هاد لينونسي هذا جا في التيوري غادي تكتبوا هادشي في الورقه والستيلو. بما غادي تكري هادشي غادي تكتبوا في الورقه والستيلو. يلا نبداو بلا بروميير كيسيون. قال لك دوني لي روكيت اس كيو ال بور واحد créer la base de données gestion d'eau. Donc شنو هي لا روكيت باش تكري لا باز دو دوني جيستيون دو؟ كريس Créer database de gestion d'eau. Voilà. Donc la première question est créer database. صافي. دونك هي لا كيسيون الاولى. دونك انا هادشي غادي نعطيه لكم تيوري، ولكن نتوما حاولوا تعاودوه براتيك. دونك ها الام سي دي هنايا. دونك هادي هي première question. Donc créer la base de données gestion d'eau. Donc شنو غادي تعملوا؟ create database gestion d'eau. ونشوفوا لا دوزيام كيسيون. شنو قالوا لهم في لا دوزيام كيسيون؟ Créer la table. Donc créer la table projet. Donc بحيث كيقول لك créer la table projet. دونك انت ما تقدرش تكري لا تابل بروجي نورمالمون في البراتيك. ما تقدرش تكري لا تابل بروجي الا ما كنتيش ديجا كرييتي شنو لا تابل تيب بروجي مع ايش مع لا تابل. واش فهمنا صافي؟ مي بويسكو هنايا في التيوري غادي تقول لهم انت غادي نعتبروا اون سيبوز كو هادوك جوج لي طابل ديجا كري، ولا ما تقول له والو كاع. قال لك كريها صافي. انت اصلا بويسكو قالها لك راه غادي تعتبر بان هادوك جوج لي طابل ديجا تكريو صافي. دونك لاحظ معايا مزيان هاد لا طابل بروجي شنو فيها شحال من كونترانت. فيها ليدي ديال البروجي كلي بريمير ياك، وفيها هذاك لي اترونجير وهذاك لي اترونجير، بمعنى 3 ديال لي كونترانت صافي. دونك لا روكيت شنو هي كريي تيبل السميه ديال لا طابل بروجي، وعطيو هاد لي كولوم كاملين بحال توصل للاخر عمل فيرغول. برايمري كي شكون هو اللي داد البروجي فيرغول، والفوريني كاين الاول هو اللي داد التيب منين جاي من تيب بروجي، واللي داد الجروب عاوتاني كلي اترونجير منين جاي من لا طابل جروب صافي. دونك لا طابل كرييت ولا لا طابل بروجي فيها اون روكيت كرييت تيبل وفيها 3 ديال لي كونترانت. دونك بالنسبه لك لي بريمير تقدروا ديكلاريو في الاول ولا تخليوه حتى الاخر وديكلاريو مع لي كونترانت ديالكم صافي. دونك هانتوما دونك créer la table projet, créer table projet, id projet int not null primary key auto increment. انا هذا ديكلاريتو int not null primary key auto increment مي ماشي بالضروره. من بعد تيتر بروجي ديكلاريتو فارشار وعطيتو ان طاي 20، من بعد لو تيب ديال البروجي ديكلاريتو فارشار وعطيتو لا طاي 20، من بعد لا ديسكريبسيون لو تيب ديالها تكست،
montant de financement float, la date de début de financement date, la date de la fin de financement date, l'idée de type varchar مثلا 20 وإدى de الجروب مثلا int صافي. دونك الفورين كي الاول هو l'idée de type منين جاي، دونك references type projet هو لا طاب بين قوسين idée de type on delete set nul on update cascade. دونك هنا نقدر نعمل اون ديليت سيت نول. علاش؟ لحقاش غير كلي اترونجير كون كان داخل في التركيبه ديال لا كلي بريمير ديك الساعات كان خصني نعمل اون ديليت حتى هي كاسكاد. صافي. شنو المعنى ديال اون ديليت سيت نول؟ بمعنى الا مسحت واحد تيب البروجي في لا طابل البروجي القيمه ديالو هنايا شنو غادي ترجع؟ غادي ترجع نول. صافي. ما معنى اون ابديت كاسكاد؟ بمعنى الا بدلتو في لا طابل تيب بروجي غادي تبدل التفاعيل حتى في لا طابل بروجي. واش مفهوم؟ مي شكون اللي كيقول لنا، شكون اللي كي اوبليجي علينا شنو نعملوا؟ واش سيت نول ولا كاسكاد؟ هو الام سي دي. بمعنى الا قلت واحد البروجي ضروري خصو يكون كينتمي لان تيب، بمعنى خصني نعمل ديك الساعات اون ديليت كاسكاد. لان شنو الا قلت واحد البروجي بحال اللي كريت انا في الام سي دي هنا، شنو قلت واحد البروجي ضروري خصو يكون كينتمي لان تيب، بمعنى واحد البروجي ضروري خصو يكون عنده واحد خصو يكون عنده ان تيب. دونك في هذيك الحاله شنو خصني نعمل؟ اون ديليت كاسكاد. بمعنى الا مسكت واحد تيب د البروجي ما تمكنش القيمه ديالو ترجع ونجبرها هنايا نول. ديك غادي يكون ديك الساعات في هذيك الحاله بروجي ولكن ما عنده حتى تيب ديال البروجي، وهذه كتخالف ولا كتناقض مع مع واحد. كون كانت 0 1 في هذيك الحاله نقدر نعمل هنايا سيت نول. صافي. ولكن بويسكي هما كيعطيونا غير الايميل دي مباشره، نتوما عملوا سيت نول باش يبقى هذاك واخا تمسح شي حاجه مثلا في التيب ديال البروجي غادي تبقى لك مسجله في لاطابل بروجي، غير القيمه ديال داك التيب غادي ترجع هنايا، غادي ترجع نول. صافي. لا دوزيام كونترانت شنو هي؟ عاوتاني بحال التالي، عملت فيرغول فورين كي ثاني ايدي جروب ريفيرنسز. شنو كي ريفيرونسي؟ لا طابل جروب ولو شون تما مسمي ايدي جروب. فهمنا؟ دونك اون ديليت سيت نول اون ابديت كاسكاد. وهنا درت واحد لا غومارك. شنو قلت؟ اون سوبوز كنعتبر ياك بان لي طابل تيب بروجي و جروب سون ديجا كريي. صافي. دونك ندوزو لا كيسيون كي سوي. دونك من بعد شنو قالوا لهم؟ قالوا لهم اجوتي لي كونترانت سويفونت. Le montant de financement doit être entre شحال؟ 1000 و 50000. دونك ديما هذه هي لا لوجيك ديال الامتحان، الاغلبيه هكا كتكون، بحيث كيعطيك لي روكيت باش تكري لا طابل لي روكيت دي ال، كيبقى في لي روكيت دي ال وكيعطيك تكري دي كونترانت. سورتو كيقول لك كري دي كونترانت دو تيب تشيك، دي كونترانت دو فيريفيكاسيون. دونك حنا كنعرفوا باش نكري واحد لا كونترانت على واحد لا طابل شنو كنعملو؟ التر تيبل ياك السميه د لا طابل اد كونسترانت السميه د لا كونترانت، ومن بعد هذيك لا كونترانت شنو تقدر تكون؟ اما بريماري كي، اما فوريني كي، اما اونيك ياك، واما شنو بحال دابا هاد لا كيسيون سيت اون كونترانت دو تيب شنو؟ تشيك. فوالا. صافي. دونك شنو قال لك هاد لا كونترانت خصها تشيكي شنو؟ لا دات المونطون ديال الفينونسمون خصو يكون ما بين شنو؟ 1000 و 50000. صافي. دونك شنو هي لا روكيت؟ تشيك. دونك التر بعدا تشيك. التر تيبل. دونك لا روكيت التر تيبل مونطون ديال الفينونسمون فين كاين؟ في لا طابل شنو؟ في لا طابل بروجي. داكور. نشوفوا هنا لا ريبونس. طيب اد كونسترانت سميتها شنو؟ سي واحد
هاد لا كونترانت دو تيب شنو تشيك وفتحت القوس شنو قلت له المونطون ديال الفينونسمون خصو يكون بيتوين 1000 and 50000 دونك ديما تشيك الكونترانت تشيك كتجي بين قوسين صافي دونك ندوزو نشوفو لا كيسيون اللي موراها قالك لا كولون اي دي تيب خصها تاكسبتي لون دي فالور اما سوسيال اما ايكونوميك اما ايتيديو دونك نقدروا نعملوها بأون كونترانت تشيك الثانيه اولا نقدروا نبدلوا لو تيب ديال هاد لي دي تيب نردوه رجل إينو فوالا نردوه انوم وفيه سوسيال وايكونوميك وايتيديو في لي فالور دونك هنايا عندي جوج ديال الاحتمالات اما نعمل alter table type projet add constraint من هذا بشنو سي جوج وهاد لا كونترانت دو تيب تشيك خصها تشيكي لي دي تيب خصو يكون اما سوسيال اولا شنو ايكونوميك اولا اتيدي صافي اولا تقدروا تعملوا شنو alter table صافي تيب بروجي change id type espace يبقى id type espace نردلو لو تيب شنو اي نوم ونفتحو القوس ونكتبو سوسيال فيرغول ايكونوميك فيرغول étudiant صافي دونك هنا شنو غادي نشوفو عاود غادي نشوفو لا كيسيون اللي موراه قالك دات ديبي ديال الفينونسمون خصها تكون كبر من لا دات ديال السيستم صافي دات ديبي ديال الفينونسمون خصها تكون كبر من لا دات ديال السيستم يلا شنو غادي نعملو هنا دونك alter table projet add constraint فهمنا سي 3 ديبي تشيك دات ديبي فينونسمون اكثر مناش كيور ديت هذا الا كان دات صافي الا كان دات تايم غادي تعملو هنا كبر مناش that time ناو واش فهمتو دونك الا كان دات ديبي فينونس أول date نعم لان شوف كيور ديت راه لو تيب ديالها دات صافي وناو لو تيب ديالها شنو ولا دات كده دات تايم دونك هنا رد البال صافي وإلا قال لك شوف معايا مزيان إلا قال لك بارفوا يقدر يقول لك لا فالور باغ ديفو ديالها هي لا دات ديال السيستم في هذيك الحالة ضروري خصك لأن ما تقدرش تعمل ديفولت كيور ديت تقدر تعمل ديفولت ناو في هذيك الحالة خصك تكريها شنو خصك تكري لها لو تيب ديالها شنو دات تايم واش تفهمنا شوف وصلت وقاش كنعملو that diff هذيك بحال كتبغي تنقص شي حاجة من شي حاجة داكور ديك فونكسيون بحال راه ديجا كنا درناها في هذاك التيب ديال آخر مرة دونك دات ديف بحال كتبغي تنقص شي حاجة من واحد لا دات بالأيام دابا شوف معايا مزيان إلا عطاوكم شي كونترانت مثلا يقول لك لا فالور باغ ديفو تكون هي لا دات دو السيستم هادي في ماي اس كيو ال كنعملوها بناو ديفولت ناو لأن ما نقدرش نعمل ديفولت كيور ديت دونك هنايا تقدر تقول دابا هادي إلا ديكلاريتي شنو
إلا ديكلاريتيه دات قول أكبر مناش من كيور ديت، لأن كيور ديت لو تيب ديالها شنو؟ دات. وإلا كانت هادي مديكلارية شنو؟ دات تايم، غادي تكون دير أكبر مناش من ناو. علاش؟ لحقاش ناو لو تيب ديالو راه دات تايم. دونك شنو الفرق ما بين دات تايم؟ دات كتعطيك غير لو جوغ و لو موا و العام، و دات تايم كتعطيك حتى الساعة والدقيقة والثانية. نشوفو لا كيسيون اللي موراها. دونك قالك انسيري اون لين دون شاك تابل. دونك هادي نورمالمون لا روكيت هي انسيرت، دونك خصك تانسيري 1 2 3 4 5. دونك انا هنايا في لا ريبونس عملت لكم غير انسيرت وحده لانها نفسها. دونك عملنا انسيرت انتو تيب بروجي فاليوز سوسيال بروجي سوسيال. insert into group values 1 جي 1. هنا انسيرت غير في تيب بروجي و جروب. بنفس الطريقه غادي تانسيريو في لي زوطخ طابل. غير انا رد بالك الا كان عندك شي كولون اوتو انكريمنت ما كتمونسيونيهاش هنايا، كتعمل ديك ستات انسيرت انتو. بحال دابا سوبوزون بغيت نانسيري في لا طابل بروجي، يلا لا طابل بروجي هي هادي. شكون غادي يقول لي لا روكيت باش نانسيري في لا طابل بروجي ساشون كو هذاك اللي داد البروجي راه اوتو انكريمنت؟ شكون يقول لي لا روكيت باش نانسيري في لا طابل بروجي؟ غنعملو insert into projet ونفتحو القوس ونكتبو تيتر بروجي فيرغول تيب فيرغول ديسكريبسيون نيسا لو كوشون نشدو نعملو فاليوز هذيك نتواه. فوالا. دونك انا رد بالك بحيت كتعمل انسيرت انتو السميه د لا طابل فاليوز خصك تعطيها نفس العدد ديال لي كولون اللي كاينين في لا طابل. الوغ كو الا كان عندي شي كولون مثلا اوتو انكريمنت ما خصنيش نانسيري القيمه ديالو. دونك في هذيك الحاله شنو كنعملو insert into السميه د لا طابل، كتحدد له لي كولون اللي باغي تانسيري وكتعمل فاليوز لي فالور اللي باغي تانسيري. صافي. دونك نشوفو لا دوزيام بارتي. دونك لا دوزيام بارتي قالك رياليزي لي روكيت دو سيليكسيون. دونك دابا هنايا شفنا الكرييت مع الالتر ياك، سيتادير لي روكيت دي ال. وشفنا واحد لا روكيت دي ام ال هنا باش انسيري. دابا غادي ندوزو لا روكيت دي ال انتروغيشن، بمعنى لي روكيت دانتيروغاسيون. لي روكيت دانتيروغاسيون هما السيليكت. صافي. يلا نبداو بلا كيسيون الاولى. قالك افيشي لي بروجي اشوفي لي التوتال ديال لي دون خصو يكون كيساوي لو مونطون دو فينانسمون. دابا فهمنا شنو هو ان بروجي اشوفي ياك؟ ان واحد البروجي شنو عنده واحد المونطون ديال الفينانسمون، شحال خاصو باش يتفينونس. ولكن هذا الفينانسمون كنجمعو انطلاقا مناش؟ هذا المونطون ديال الفينانسمون كنجمعو انطلاقا مناش؟ من هاد لي دون اللي كيجيوني لهاد البروجي هذا. وشوفوه. دونك ما معنى ان بروجي اشوفي؟ بحيث غادي نجي نحسب لا سوم ديالاش ديال لي دون ديال هاد لي مونطون هادي، خصني نجبرها كتساوي شنو؟ هاد المونطون ديال الفينانس. صافي. يلا شكون يقول لي شنو هي لا روكيت؟ شنو غادي ندير؟ باش نجاوب على هاد السؤال شنو خصني نافيشي؟ خصني نافيشي لي بروجي اللي التوتال ديال لي دون ديالهم، المونطون ديال لي دون ديالهم كيساوي المونطون ديال الفينونسمون. اييه باش نافيشي هادشي شنو خصني نعرف؟ سيليكت اول فروم بروجي. غير بشويه ديما رسم. انا قلت لك شنو بغيتي تافيشي، يعني ديما قلت لك في الروكيت ديال السيليكت
فين ما تبغي تجاوب على واحد لا روكيت دو سيليكسيون رسم شنو بغيتي انت يتافيشا لك. لا، حيت هو قال لك افيشي لي بروجي، اذا حنا افيشيو بروجي كامل ولا لا، لي شون ديال البروجي كامل. ولكن بارفوا سيليكت اول الا كانت عندك مثلا روكيت غادي دير فيها دي جوانتور وغادي دير هذا، واش تقدر تعمل سيليكت اول فروم لا تاب؟ لا، ما تقدرش دير سيليكت. وداكشي باش كنقول لك سير دقه بدقه، سير دقه بدقه، رسم شنو خاصك ديك الساعات. الا بغيتي مثلا انت تجبر لا روكيت مثلا عاد تقدر تاكستراكتي منها مثلا كل شيء، مي ما تقدرش تكتب الروكيت هكا تقبط وتكبد تبدا تكتب الروكيت هكا تزرب. ديما حاول تشوف شنو المطلوب منك. سيليكت اول بمعنى حنا اختصارا بان نكتبوا داك لي شون كاملين ونكتبوهم، ما نزيد نكتبوا داك لي دابا يلا شون قول، كامل. يلا قول لي لا روكيت محمد يلا. غادي نديرو سيليكت تيتر ديال البروجي فيرغول تيب. ولا بغينا بعدا نختصروا ما خصناش نكتبوهم هكا، خصنا البروجي ودابا غير قول لي شنو غادي نكتب وصافي. نديرو بي بوان تيتر بروجي، بي بوان تيب، بي بوان ديسكريبسيون، بي بوان مونطون فينانسمون، بي بوان دات ديبي فينانسمون، بي بوان دات فان فينانسمون. صافي حنا كاع نقدو في واحد اللين بلا ما نبينو ايدي تيب وايدي الكلو. ايوا زيد. غادي ديك الساعه غادي نختارو، غادي نديرو فروم مهم. بروجي بي مهم. فيرغول دي دون. مهم. غادي نديرو وير انا نديرو واحد لا جوانسيغ بين بروجي ودون. اييه. غادي نديرو اند مهم. مونطون ايكالا دون بوان مونطون دي بوان مونطون ايكالا بي بوان مونطون كيساوي بي بوان مونطون فينونسمون. هادشي دابا انت قلتي مونطون واحد، دابا انا شنو قلنا، شنو قالوا ليهم، شنو قالوا؟ التوتال توتال ديال، ديال ما غاديش تريزوني على مونطون واحد، خصك تجمع لي مونطون ديال واحد البروجي ويكونوا كيساويو شنو هاد المونطون ديال الفينونسمون. روكيت امبريكي سول. دابا شنو خصني نعرف بعدا الا بغيت كاونت. نجاوب؟ لا، خصك دير لا سوم، خصك تجمع شنو لي غادي مونطون، نجمع، شنو غادي نجمع؟ تجمع لي مونطون ديال لي دون ديال واحد البروجي. باغ بروجي. اه واش فهمتوا شنو خصني نعرف؟ السؤال كنا ما فاهمينوش. فوالا هادشي اللي كنقول لكم ديما في لي روكيت دو سيليكسيون، خصك ترسم شنو خاصك، ما تبقاش تزرب، خصك غير تجاوب على السؤال. رسم بعدا شنو خاصك. انا باش نجاوب على هذا السؤال شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف تعرف كل بروجي شحال جمعت له. في كل بروجي شحال فيه من دون فوالا خصني ندير لاصوم ديالها. ديال لي مونطون ديال الدون ديال باغ، كيلكان باغ شنو؟ باغ بروجي. باغ بروجي. هذا هو لو تريتمون اللي غادي يحل لي المشكل. اه صافي. دونك شنو خصني؟ خصني الا بغيت تقول خصني نعرف كل بروجي صافي شحال وشحال المونطون ديال ديال الدون الفينونسمون ديال ديالو، ياك، وشحال التوتال ديال لي دون ديالو. لي دون ديال هادي خصك جو بونس تستعمل يمكن شي عاد تصوب شي فونكسيون تنظن. علاش هذا ما ما كان اللي غتحسب ليا لي مونطون ديال لي دون. انا قلت كل بروجي باغ بروجي. واش فهمتوا شنو خصني بعد؟ ها شنو خصني نعرف؟ ها شنو خصني نعرف؟ وخصني المونطون ديالش. مونطون ديال فينونسمون ديال كيلكان بروجي
والتوتال ديالها. التوتال ديال لي دون. دونك خصني هاد لو تريتمون هذا، خصني نعرف إن إلا عرفت شاك بروجي شحال فيه المونطون ديال الفينونسمون مع التوتال ديال لي دون، صافي ديك الساعة غادي نقتصر أنا غير على إيش؟ غير على لي بروجي اللي شنو المونطون ديال الفينونسمون ديالهم شنو كيساوي. تيساوي التوتال ديال لي دون فوالا. دونك ولا ليدي شنو هي؟ لي مونطون ديال لي دون. كيفاش لي مونطون ديال لي دون؟ التوتال ديال لي مونطون ديال لي دون، حيت فوالا كل دون عندهم مونطون. فوالا. دونك التوتال ديال لي دون. دونك هاد لو تريتمون هذا من الأحسن نديرو فين؟ ديرو الورقه والستيلو وعاد طبقوا في الاس كيو. لا غادي نكريه زعما في شنو غادي نستعملو، من الأحسن نديرو فين التريتمون خصني نعملو فين سو فورم دون روكيت. وكيت امبريكي. لو تريتمون كامل هذا تقدر ديرو بروكيت، هذا ما فيهش شي حاجة كبيرة هذا. تقدر ديرو بروكي، تقدر ديرو تزيد فاش دير شي فونكسيون. هذا بنسى لي فونكسيون. اه فين نقدر نديرو هذا نورمال؟ جوانتو فين نقدر نعملو؟ سيليكت، جيست سيليكت وتخدم. هذا هو السؤال، واش نقدر نديرو في روكيت؟ غادي نديرو في روكيت واخا. إلا درتو في روكيت شنو خصني نكتب؟ سيليكت بي ياك بوان اي دي بروجي، غادي يجي بروجي فيرغول بي بوان المونطون ديال من ديال الفينونسمون فيرغول شنو سام ياك لاسوم ديالش ديال دي بوان مونطون دي خصني ندخل دو از مثلا توتال دو صافي فروم شنو توتال فيرغول والدو فروم بروجي بي والدون دي ياك وير ليد ديال البروجي اللي كاينه في بروجي خصها تكون كتساوي ليد ديال البروجي اللي كاينه فين في الدون. وما ننساش شنو جروب باي شنو جروب باي مونط بروجي. فوالا جروب باي بي بوان اي دي بروجي. هادي روكيت ياك نقدر نكتبها هنا. واش تفهمنا؟ دونك انا الا بغيت هاد لا روكيت هادي نخليها عندي لحقاش غادي نحتاجها بزاف د المرات كيما غادي تشوفوا في لي روكيت سويفونت. واش كل مره نبقى نكتب هاد لا روكيت هادي كامله؟ نعملو فيو. غادي نكريي اون في من الأحسن صافي. من الأحسن نكريي هاد لاجو اللي فيها هاد لو تريتمون هذا، لأن كيما غادي تشوفوا لي كيستيون اللي جايين كيحتاجوا هاد لو تريتمون هذا. هانت شوف معايا مزيان. هانت بحال هادي افيشي لي بروجي دون دي او ان تي نورمالمون هنا لو توتال ديالش ديال لي دون خصو يكون كبر من لا مواتي ديالش ديال المونطون ديال الفينونسمون. بما في هاد الحاله شنو خصني نقول؟ ما خصنيش اللي يكون هاد المونطون ديال الفينونسمون كيساوي هاد التوتال ديال لي دون، يكون هاد التوتال ديال لي دون اكبر من او يساوي المونطون ديال الفينونسمون على ايش مقسوم على ايش؟ على جوج. واش فهمتوا؟ دونك بمعنى شاك بروجي ياك خصني نعرف المونطون ديال الفينونسمون ديالو والتوتال ديال لي دون ديالو. من الاحسن نستوكيه فين في واحد لافي باش ديك الساعه الا بغيت هاد لي زانفورماسيون هادي بلا ما نولي نكتب هذيك لا روكيت كامله نقدر نعمل غير شنو سيليكت اي دي بروجي مثلا فروم لافي وير ونعمل لا كونديسيون المونطون ديال من ديال الفينونسمون كيساوي التوتال ديالاش ديال لي دون. واش فهمتوا؟ ومين باش نجاوب حتى على هذا السؤال باش نجاوب على هذا السؤال باش نجاوب على هذا السؤال خصني نكرييه في لافي لان خصني نتبازا على هاد لافي ياك باش نقول له غير لي بروجي اللي شنو المونطون ديال الفينونسمون ديالهم يكون كيساوي شنو التوتال ديالهم.
ديال لي دون. واش مفهوم؟ لان هذيك لا روكيت اللي قلت لكم قبيله راه ما جاوبتش على السؤال. هذيك لا روكيت اللي قلنا سيليكت بي بوين اي دي بروجي فيرغول دي بوين مونطون فينانسمون فيرغول سام ديالاش ديال دي بوين مونطون فروم بروجي ودون وعملت لا جوانتور وعاد عملت جروب. هذيك راه ما جاوبتليش على السؤال. هذيك شنو افيشات؟ افيشات كاع لي بروجي كاملين، وكل بروجي افيشات له شنو المونطون ديال الفينانسمون ديالو، وكل بروجي افيشات له التوتال ديال لي دون. دابا انطلاقا من هذا الشيء كامل انا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف شكون هما لي بروجي اللي شنو المونطون ديال الفينانسمون ديالهم كيساوي التوتال ديال لي دون. ديك الساعه غادي نعتبر هذاك لو تريتمون كامل على شكل شنو؟ على شكل اون شنو؟ على شكل اون في. باش اوليو باش نعاود داك الروكيت كامله اللي فيها جوانتور مع الجروبمون، السوفي ديك الساعه نعمل غير سيليكت اول فروم هذيك لافي. دونك هذا الدور ديال ليفي مثلا واش فهمنا؟ قرينا ليفي قلنا شنو هي لافي. لافي بحال واحد لاطابل اللي كتستوكي فيها الريزولتا ديال واحد سيليكت، واوليو باش تعاود هذيك السيليكت كامله تكتبها كتولي تانتيروجي غير شنو؟ غير لافي ديالك. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ دونك ليدي شنو هي نكري واحد لافي اللي فيها شنو؟ اللي ديال البروجي معايش مع المونطون ديال الفينانسمون مع التوتال ديال لي دون. دونك الا جينا شفنا هنايا كيفاش كنكريو اون في. دونك قالك لي بروجي اشوفي اللي التوتال ديال لي دون ديالهم خصو يكون كيساوي لو مونطون دو فينانسمون. Remarque, d'abord on va créer une vue pour calculer le total des dons par projet. سميتها شنو هي؟ view في دون بروجي. شنو كان افيشي فيه؟ اللي داد البروجي معايش مع المونطون ديالاش ديال الفينانسمون معايش مع التوتال ديالاش ديال لي دون. دونك لا في شنو غادي تكون فيها؟ create view سميتها في دون بروجي as select p.id projet لان جاي من لاطابل بروجي صافي. بي بوان مونطون ديال الفينانسمون جاي من بروجي فيرغول سام ديالاش ديال دي بوان مونطون لان جاي مونطون منين جاي من دون از توتال دون فروم شنو بروجي بي فيرغول دون دي وير لا جوانتور بيناتهم ضروري خصني نجروبي باش بلي دي ديال بروجي لان كنعمل ان كالكول بور بليزيور لين صافي. دونك حتى لدابا راه ما جاوبتش على السؤال. كريت واحد لافي، هذيك لافي شنو نزلت فيها؟ نزلت فيها شاك بروجي شحال خاصو وشحال جامعلو. دونك انا لي بروجي اشوفي شنو خصو يكون؟ خصو يكون شحال جامعلو يكون كيساوي شحال خاصو صافي. بمعنى باش نجاوب السؤال غادي نستعمل هاد لافي هادي. دونك ريبونس على لا كيستيون واحد. دونك لي بروجي اشوفي شنو هما؟ اللي التوتال ديالاش ديال لي دون شحال جمعتلو كيساوي شحال خاصو باش يتفينونس باش نبدا نغياليزي. دونك اون فا شنو قال لك هنايا؟ قلت لكم اون فا اوتيليزي لا في اللي مسميه شنو في دون بروجي. شنو كتعطي؟ صافي اللي كتعطيني لي ديال البروجي مع المونطون ديال الفينانسمون مع التوتال ديال لي دون. دابا انا باش نجبد غير لي بروجي اللي تسالاو شنو عملنا؟ سيليكت اول فروم بروجي صافي وير لي ديال البروجي درتها بون روكيت ان بريك وير لي ديال البروجي خصني نجبرها فاين في لافي. دونك سيليكت اي دي بروجيكت فروم شنو؟ فروم هذيك الفيو اللي سميتها في دون بروجي وير شنو المونطون ديال الفينانسمون خصو يكون كيساوي التوتال ديالاش؟ التوتال ديال لي دون. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ دابا لافي شنو جبدات لي انا؟ لافي جبدات لي غير لي ديال البروجي مع المونطون ديال الفينانسمون مع التوتال ديال لي دون.
انا هو شنو قال لي افيش كاع لي زانفورماسيون ديال البروجي كامل. دونك هنا خدمت بون روكيت امبريكي. الاولى كتسيليكسيوني من لا طابل بروجي، ولا روكيت الثانيه كتسيليكسيوني منين لا فيو الكريي نقل. فوالا صافي. دونك هادي اون استيس باش شنو عملت، باش اول حاجه ستوكيت. واش فهمتوا علاش عملت اون فيو هنا؟ باش يبقى لي هاد لو تريتمون هذا اوليو باش نعاود هاد لا روكيت كامله كنسيليكسيوني غير من لافي. بحال هاد الترجمه بحال طابل هنا غادي يقول لي جيب لي البروجي لي دي ديالو والمونطون ديال الفينونسمون والتوتال ديال لي دون ديالو. بغيت مثلا غير لي دي البروجي غادي ندير سيليكت يدي البروجي فروم في دون بروجي وير. الا بغيت نزيد هاد المونطون ديال الفينونسمون كيساوي هاد التوتال ديال لي دون نقدر نزيد. دونك هذا مثال مثلا على الاهميه ديالاش ديال واحد لافي. شنو قلنا اون في في الكور؟ شنو قلنا عليها؟ قلنا اون في بحال واحد لا طابل فيرتويال واش تامنا اللي كتستوكي فيها الريزولتا ديال واحد سيليكت. بحال في هذه الحاله هذه شوف سيليكت شنو فيه، شو شحال راه عملت جوانتور وعملت جروبون. باغ كونطخ دابا الا عملت غير سيليكت اول فروم فيدون راه بحال الا عملتي هذا الشيء كامل هذا، وهذا الشيء استغليته انا فاين استغليته باش جاوبت على السؤال. دونك شنو قلت له؟ قلت له غادي تسيليكسيوني لي كاع لي بروجي ياك اللي ديد البروجي خصني نجبرها في هذيك لافي. صافي. دونك سيليكت اللي ديد البروجي فروم شنو هذيك لافي في دون بروجي وير المونطون ديالاش ديال الفينونسمون كيساوي شنو توتال ديالاش توتال ديال لي دون. واش مفهوم؟ تقدر ما تكريش فيه، تقدر ما تكرياش، مي هنايا ان خصك تعاود هذيك الروكيت كامله تعاودها هنا. صافي. وهاد الروكيت لاحظ معايا شنو كترد 3 د لي كولون وانت غادي تقارن غير لي ديال البروجي. دونك غادي تعتبرها كامله بحال طابل في عقلتو كي كنا كندير. دونك انا غير باش نختصر الكتابه ستوكيت هذيك الروكيت فاين في اون في فوقاش ما احتاجيتها غادي نعيط. دايور حتى لي تريتمون اللي جايين نقدر نحتاجها فيهم، داكشي علاش ستوكيتها في اون في. سينو مبغيتيش تخدم بالفيو غادي تعمل سيليكت اول فروم بروجي وير اللي دير البروجي ان وغادي تعمل هذيك السيليكت كامله هذه اللي عملنا باش كرينا لها هذه كامله. ماشي هذه شحال كتردم كولون 1 2 3 وانت قبل راك كتقارنها غير معايش غير مع اللي دير البروجي. وفي هذيك الحاله شنو خصك تعمل؟ هذيك السيليكت كامله غادي تعتبرها بحال واحد شنو في ياك عقلتو وكنديرو في بوين مثلا اللي ديال بروجي. صافي. دونك هادي حاولوا تعدلوها بجوج ديال الطرق. حاولوا تعدلوها بفيو كيما عدلت لها انا، حاولوا تعدلوها بان روكيت امبريكي بمعنى هنايا في وسط هاد بلاصه هاد لافيو غادي تعاود داك الروكيت كامل. غير هذيك الروكيت غادي تكون كترد لك 3 د لي كولون انت خرج كولون وحده من هادوك الثلاثه. صافي. دونك ديما في لا روكيت دو سيليكسيون حاول تفهم السؤال وحاول ترسم ليسونسيال. رسم شنو خاصك، ما تبقاش تسرع خصني غير نكتب الروكيت، لا رسم شنو خاصك عاد باش يبان لك، لان بارفوا راه غادي تخرج لا روكيت دقه بدقه. دابا سيبوزو ما عملتش لافي انا واش نقدر انا نقول هذه كامله نقدر نكتبها في مره واحده هكا في السماء؟ ما غاديش نقدر، راه خصني نفككها. لان لداخل شنو خصني نجبد شاك بروجي شحال خصو وشحال انا جامعلو. وانطلاقا من هاد لا روكيت هادي خصني نجبد غير شنو عاوتاني غير اللي داد البروجي. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟
اولا كيبقى الحل الساهل شنو هو نكريها في اون فيو ونخدم على هذيك لا فيو ديك الساهل. واش مفهوم هاد لا كيستيون؟ المهم الا ما فهمتوش شي حاجه وقفوني. قال لك شنو دابا افيشي لو توتال دي دون باغ فيل دوناتريس. يلا شكون يقول لي هذا السؤال هذا؟ توتال دي دون باغ فيل دوناتريس بمعنى شنو خصني نافيشي؟ لا somme ديال المونطون باغ فيل. فوالا دونك ديما نرجعوا لا ميثود ديالنا. رسم في السيليكت، رسم شنو خاصك. دونك خصني الفيل ياك، وهنايا الصوم ديال غادي يبان لك واش غادي تخدم بزاف د لي طابل ولا طابل وحده. نشوفوا فيل منين غادي تجي، منين غادي نجيبها؟ دون من دون صافي. والمونطون لا سوم ديالو منين غادي نجيبها؟ حتى هي مناش من هي دون. من دون. شنو غادي نعمل؟ غادي نسيليكسيوني لا فيل دوناتور فيرغول لا سوم ديالاش ديال المونطون نجروبي ديال باش المونطون نجروبي لا باش فيل. فوالا صافي. دونك هانتوما توتال دي دون باغ فيل شنو عملنا؟ سيليكت فيل دوناتور فيرغول لا سوم ديالاش ديال المونطون فروم دون وجروبيت باش جروبيت بلا في. شوفوا لا كيستيون اللي موراها. supprimer les projets n'ayant aucun don. ما معنى بروجي ما فيه حتى شي دون؟ المونطون ديال لي دون ديالو ايكالا زيرو ولا نول. هو اصلا ما غاديش يكون. واش غادي نجبرو في لا طابل دون؟ لا ما غاديش يكون. ايوا غادي تريزوني هكا. هما لي إذن بروجي هما لي بروجي اللي ما غاديش نجبرهم فاين. لي دون دونك شنو لي غادي دون. نقول؟ يلا شنو هي نوت ان نوت ان. يلا قول لي الروكيت كامله. سوبريمي. دونك غادي نسوبريمي منين؟ سوبريم البروجي. من لا طابل ديال البروجي. يلا شنو غادي نكتب باش نسوبريمي من لا طابل بروجي؟ التر تيبل. الله يهديك. ديلي ديليت ديليت فروم شنو؟ ليست بروجي. فروم بروجي. ديليت شنو؟ ديليت فروم بروجي. زيد. وير شنو؟ الوير ديال الايدي ديال بروجي نوت ان سيليكت نوت اجي زيد. البروجي ان. فروم دون. فوالا. غادي نمسح شنو؟ غادي نمسح البروجيات اللي ما غاديش نجبرهم فاين لا طابل دون. دونك ديليت فروم بروجي وير لي ديد البروجي نوت ان ما نجبروش فاين. في سيليكت شنو؟ ايدي بروجي فروم شنو؟ فروم دون. دون. صافي. دونك هادي هي لا غوكيت. دونك delete from project where id project not in select id project from شنو؟ from دون. صافي. دونك غادي نوقفوا هنايا. دابا نتوما شنو غادي تحاولوا تعاودوا؟ دونك هادشي اللي عطيتو لكم هنا اللي نزلتو غير في اللي كتبتو لكم هنا غادي تحاولوا تبراتيكيوه. بمعنى كريي لي طابل و اكزيكوتي هاد لي روكيت وشوفوا واش داكشي اللي كيخرج لك صحيح ولا غلط. انا كيما كنقول لكم الانفورماتيك راه خصها لا براتيك، كتقراش في الورقه والستيل. صافي. دونك باقيه لكم ساعه د المكانه دابا. دونك غادي تحاولوا تكريو هادشي، تعاودوا هادشي اللي عملناه دابا ولكن في الورقه في لا ماشين.
صافي. واخا